أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم सूरत गाशिया से सूरत गाशिया मक्की है, इसमें प्रदीप कहते हैं और ये प्रदीप है। गाशिया खाशिया खाशिया तो आने ليس له دعاء إلا من دليل لا يسمن ولا يغني من دون وجوه يومئذ نائمة ليس فيها راضية في جنة عالية إلا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرور مرفوعة وأكواب مرفوعة ونمارق مصفوفات وزرابي مبثوثات أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم सूरत गाशिया की तिलावत की अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे और अगर इसमें कोई गलती हो तो अल्लाह ताला